بجوج بينا عندنا 4 سنين ولا 5 سنين ولا 6 سنين. شوف، الضربة بلصقه، جربها وغتعاود ليا. وخليني نقول لك، انا هاد الطريقة هذه اللي عطيتك كيفاش خدمت ليا بواحد الشكل خيالي. انا à l'époque ملي يلاه بديت المهنة ديالي، بغيت نكون عندي le leadership وعندي الكاريزما ويكون عندي hypnotique، كان الجاذبيه، sauf que داك الساعات ما عنديش. donc بديت هاد l'exercice قدام المراية وبديتو ب l'écriture. كل نهار كنكتبو، كل نهار كنكتبو، كندير les incantations، كنقولها وكنغوت بها بحال شي حمقى هبيله. pendant السيمانة الاولى ما شفت والو، السيمانة الثانيه، الشهر الاولاني والو، الشهر الثالث والو. الخيالي في هادشي c'est مني داكشي كيت installa كاع ما كترد ليه البال. شكون اللي كيرد ليه البال؟ العالم كامل اللي داير بك كيرد ليه البال. donc انا واحد النهار في ال restaurant دخلت les toilettes ويتلاقاني واحد السيده، قالت لي: انا fan، عرفتي، كنحماق عليك، كنحماق على هادشي اللي كديري، c'est super، c'est génial. قلت لها: شكرا. قالت لي: بحق كاين ثلاثة د الحوايج كيسطيوني فيك. قلت لها: شنو هما؟ هي تقول لي: عندك.